يا ضوء روحي العراقيين، يا وجعي وكبريائي، ويا عيني التي سملوا، أنتم أضالع صدري، كلما كسروا ضلعا أحس شغافي وهو ينبزل. فكيف تجرؤ يا أهلي بنادقكم على بنيكم ولا تندى لكم مطل؟ وكيف تسفح يا أهلي خناجركم دما بنيكم ولا ينتابها شلل؟ وكيف يا أهلنا نالوا مروءتكم فأوقعوا بينكم من بعد من خذلوا؟ يا أهلنا ليس في حرب العدا خلل، بل قتلكم بعضكم بعضا هو الخلل. لا تكسروا ضلعكم أهلي، فما عرفت أضلاع صدر لكي تحميه تقتتلوا. فديتكم أنتم الباقون، راحلة هذه المسوخ كما آباؤهم رحلوا. فلا تعينوا عليكم سافحي دمكم كي لا يقال أهاليهم بهم ثكلوا. صونوا دماكم فيوما من قذارتهم كل العراق بهذا الدم يغتسل. صونوا دماكم فيوما من قذارتهم كل العراق بهذا الدم يغتسل.